صلي سنة العيد الفطر لله تعالى. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وتواسلا. إني وجهت وجهي الذي فلا سمع له أحد مسلما أنا من المشركين إن أصبحت ونسكي ومحياي ومماتي رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر سبحان رب العظيم وبحمده سبحان رب العظيم وبحمده سبحان رب العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد والسماوات والأرض وما شئت من شيء بعد. الله أكبر سبحان الله الأعلى وبحمده سبحان الله الأعلى وبحمده سبحان الله الأعلى وبحمده. الله أكبر ربي اغفر لي وارحمني واجبني وارفعني وارزقني واهدني وعافني وارفعني. الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد في السماوات والأرض وما شئت من شيء بعد. الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر ربي اغفر لي وارحمني واجبني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر التحيات المباركة الصلوات الطيبة الله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلي سنة الخسف القمر ركعتين لله تعالى. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وتواسلا. إني وجهت وجهي الذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما أنا من المسلمين إن أصبحت ونسكي ومحياي ومماتي رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لا ينبذن في القدم وما أدراك ما القدم نار الله الموقدة التي تدعو على الأفئدة إن عليهم مصباح في أمد ممددة. الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدبير وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف معقول. الله أكبر سبحان الله الأعلى وبحمده سبحان الله الأعلى وبحمده سبحان الله الأعلى وبحمده. الله أكبر ربي اغفر لي وارحمني واجبني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر سبحان الله الأعلى وبحمده سبحان الله الأعلى وبحمده سبحان الله الأعلى وبحمده. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك كالذي يدعو على اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين مع صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر ربي اغفر لي وارحمني واجبني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر التحيات المباركة الصلوات الطيبة الله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلي على هذا الميت فضل الله تعالى. الله
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. الله أكبر. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما بارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر. سبحان من لا ينام ولا يسوء. سبحان من لا ينام ولا يسوء. سبحان من لا ينام ولا يسوء. الله أكبر. ربي اغفر لي وارحمني واجبني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر. سبحان من لا ينام ولا يسوء. سبحان من لا ينام ولا يسوء. سبحان من لا ينام ولا يسوء. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق وخلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك رجعا. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديها سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. الله أكبر. سجد وجهه الذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله وأحسن الخالقين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. نويت أن أسجد شكرا لله تعالى. الله أكبر. الله أكبر. سجد وجهه الذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد لله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد لله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد لله على كل شيء قدير. اللهم أرسلنا بالسلام عليكم بالسلام حينا نبينا بالسلام وحينا نبينا بالسلام تبارك ربنا وتعالى ذي الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا إله واحد لا إله إلا الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا الله الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. هذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحل منه ولا علم عادي إلى أن ربنا عظم لنا في سبحانه سبحان الله وبحمده دائما أبدا. الحمد لله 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 على كل حال وفي كل حال وبنعمته يا كريم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم إنه غفور رحيم أدعو بك فعلمه لا إله إلا الله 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 لا إ
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة نحتنا عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلنا بإيمان كامل ولقرار مؤمن ولصلاة حافظ ولزكاة قائل ولمحبة طالب ولعفوك راجع ولبذل مسعود وعلى الله معلم وكذا مجاهد وكأخذ الروي والقضاء راجع وللعماء شاكر وعلى البلاء صابر فتتنوى محمد صلى الله عليه وسلم اللهم رحمة سائرين ولا حول وارد ولا جنة داخل ومن أحسن ما تنادي وعلى سرير كرامة الطاج النحر العالم والمتزوج والحسن ذوي ثمرات ودي لا خير معتلبس وعن جنة الآخر لبن وعسل مصوصا شرب بأكواب وأبرق وسماع والذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء
اللهم إن كان رزقك السماء فأنزله وإن كانت الأرض فأنزله وإن كان وأسألك يزن وإن كان فهرم قدر فأطهره وإن كان بعد فقرره بحسب حالتنا بحالك وجمالك وحكمتك وقدرتك هذه المعركة بذلك الصالحين الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العالمين الحمد لله رب العالمين كافٍ مجيدا يا ربنا لك الحمد ربنا كاشف رزقنا المولود لنا الكل وعلى مسلطان اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا ورضا علينا وسجودنا وقيامنا وقوالنا وجبرنا وتخشنا وتعظيمنا وتمن تقصرنا يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم انا نسالك السلامه في الدين والدنيا والاخره والعافيه في البدن والصحه وتسليم في البدن وزينه في العالم ودوامه الرزق وتبلغ من الموت ورحمه على الموت ورحمه بعد الموت. اللهم انا علينا في سماء الموت ونجوك من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وقد عصيتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا والمعلمين ولمن حكم علينا ولمن أحب وأحسن إلينا ولكافة المسلمين أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نويت تيمم الاستباحة صلاة لله تعالى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat kesehatan pada kita semua sehingga kita dapat bertemu dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Shalawat serta salam semoga tetap terlimpah curahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Nabi Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya dan juga kepada para pengikutnya yang setia dari awal sampai akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang kami hormati, berdirinya saya di sini tidak lain dan tidak bukan adalah untuk memberikan sedikit pidato atau kultum yang bertemakan tentang ekonomi syariah pendorong penguatan ekonomi rakyat. Dunia semakin indah dihiasi dengan perkembangan teknologi yang semakin canggih dan menarik. Akan tetapi permasalahan di setiap lini kehidupan termasuk di dalamnya masalah kemiskinan juga tidak dapat dielakkan. Bukankah karena miskin seseorang tidak dapat meneruskan pendidikannya sehingga menjadikan dia bodoh? Bukankah karena miskin seseorang tidak dapat melihat dan mendengarkan berita-berita terkini sehingga ia menjadi terbelakang? Bukankah karena miskin seseorang dapat menjual akidahnya sehingga menjadikan dia kufur? Masalah ini terus dan terus berputar seolah-olah tidak ada pemecahannya. Padahal Islam sendiri telah memberikan solusi yang konkret dengan cara ekonomi syariah pendorong penguatan ekonomi rakyat sebagaimana yang telah diisyaratkan oleh Allah di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 275 yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladzi yatakhabbathu syaitanu minal mas. Dzalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fa'adha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Yang artinya orang-orang yang makan atau mengambil riba tidak dapat berdiri melainkan seperti berdirinya orang yang kemasukan syaitan lantaran terkena penyakit gila. Keadaan mereka yang demikian itu adalah disebabkan mereka berkata bahwa sesungguhnya jual beli itu adalah sama dengan riba, padahal Allah telah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Orang-orang yang telah sampai kepadanya larangan dari Tuhannya lalu terus berhenti, maka baginya apa yang telah diambilnya dahulu urusannya kepada Allah. Orang-orang yang mengulangi maka orang itu adalah penghuni neraka, mereka akan kekal di dalamnya. Hadirin rahimakumullah, firman Allah yang baru kita simak bersama mengisyaratkan agar kita umat Islam memiliki ekonomi yang kuat. Imam Ibnu Katsir dalam kitabnya yaitu kitab Tafsir Ibnu Katsir jilid ketiga menyebutkan bahwa sebab diturunkannya ayat ini berawal dari sebuah pertanyaan dari Sa'ad bin Abi Waqqas kepada Sayyidina Muhammad Rasulullah SAW bahwa wahai Rasulullah, aku memiliki harta yang banyak akan tetapi pewarisku hanya satu orang anak, maka bolehkah jika aku bersedekah 2/3-nya? Rasulullah menjawab tidak boleh. Kemudian Sa'ad bin Abi Waqqas bertanya kembali, bolehkah jika 1/2-nya? Rasul menjawab tidak boleh. Bagaimana jika 1/3-nya? Rasul menjawab tetap tidak boleh. Seraya melanjutkan perkataannya, sungguh aku mengharapkan jika engkau dapat mewarisi keturunan yang kaya dan berharta, dan itulah yang terbaik daripada engkau mewarisi keturunan yang lemah serta hanya mengharapkan belas kasih orang lain.
Kisah ini menjelaskan kepada kita bahwasanya Islam menginginkan agar setiap orang tua dapat meninggalkan generasi penerus mereka dalam keadaan yang kuat fisik, kuat mental, dan kuat perekonomiannya. Hadirin rahimakumullah, dalam dunia ekonomi kita mengenal adanya 3 buah sistem ekonomi. Yang pertama ada sistem ekonomi sosialis, di mana pemerintah secara mutlak mengurus dan mengelola sistem perekonomian mereka sendiri. Untuk yang kedua, sistem ekonomi kapitalis, di mana setiap individu, setiap wirausahawan berhak untuk mengelola serta mengurus keadaan perekonomian mereka. Yang ketiga adalah sistem ekonomi Islam, di mana dalam sistem ini yang diangkat ke permukaan adalah nilai-nilai ukhuwah dan nilai-nilai kebersamaan. Dengan artian bahwa setiap orang harus saling tolong-menolong, yang kaya menolong yang miskin, yang kuat menolong yang lemah, tidak ada jarak di antara mereka. Bahkan mereka merasa bahwa mereka bagaikan satu kesatuan yang tidak dapat dipisahkan. Hadirin hadirat yang kami hormati, dalam firman Allah surat Ad-Dzariyat ayat 19 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi amwalihim haqqul lisa'il wal mahrum. Sadaqallahul adzim. Artinya, daripada harta mereka ada hak untuk orang miskin yang meminta dan orang miskin yang tidak mendapat bagian. Firman Allah pada ayat ini dengan tegas dan jelas mengisyaratkan kepada kita bahwa pemberdayaan ekonomi diproyeksikan demi kesejahteraan bersama. Islam menolak keras sistem ekonomi dalam bentuk monopoli, oligopoli, dan ekonomi yang diorientasikan hanya untuk kepentingan pribadi. Prinsip ini harus kita aplikasikan di negara kita jika kita emang menginginkan negara kita menjadi negara yang maju dan damai. Hadirin rahimakumullah, dengan demikian saya mengajak pada seluruh umat Islam untuk bersama-sama mengaplikasikan sistem perekonomian Islam, yakni dengan cara pemberdayaan ekonomi umat, maka secara tidak langsung segala bentuk kebodohan, keterbelakangan, dan kekufuran akan hilang dengan sendirinya. Untuk itu, marilah kita berdoa kepada Allah, semoga kita diberikan kemudahan dalam aktivitas kita. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf jika ada perkataan saya yang salah atau baiknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.